لو تكست argumentatif النص الحجاجي هو نوع من انواع النصوص الفرنسيه. الهدف ديالو هو تعبر به على رؤيه ديالك في شي مساله سواء اجتماعيه علميه سياسيه فلسفيه، وتحاول كذلك تقنع القارئ ديالك بهذه الفكره المنطقيه. وهذا الموضوع هذا غادي يساعدك سواء في الكتابه وكذلك حتى في الهضره باللغه الفرنسيه. اي فوالا سي بارتي. لي سبور كوليكتيف sont de plus en plus pratiqués aujourd'hui. فالرياضات الجماعية لي سبور كوليكتيف ولاو تيتمارسوا بشكل كبير. sont de plus en plus pratiqués يعني تيتمارسوا aujourd'hui يعني ولاو تيتمارسوا بشكل كبير. ils ont plusieurs points positifs وعندهم عندهم plusieurs بزاف ديال لي بوين النقاط الإيجابية أو الحوايج الإيجابية لي بوين بوزيتيف. Pourtant, une certaine conception de ces sports semble assez inquiétante. ولكن pourtant هذه مهمة. pourtant هو c'est un connecteur لوجيك اللي تيأكد على واحد المسألة أو واحد الحاجة. pourtant ومع هذا يعني باللغة العربية مع هذا كاين اون سيغتان كونسيبسيون، كاين شي بعض الرياضات عندهم واحد الكونسيبت ديالهم تيكون شوية مقلق أو تيكون ماشي هو هذاك. حنا غادي نفهمو في لو تكست. Une certaine conception de ces sports semble assez inquiétante. Les apports bénéfiques du sport collectif sont nombreux. Les apports يعني الفوائد أو داكشي تتقدم الرياضة الجماعية لي سبور كوليكتيف. داكشي الفوائد ديال الرياضة الجماعية كتار بزاف. sont nombreux هي بزاف. D'abord, il contribue à l'épanouissement physique de l'individu. يعني أولاً يعني هاد الرياضات الجماعية تساهموا في التفتح البدني ديال الشخص. يعني il contribue تساهموا à l'épanouissement يعني في التفتح والانفتاح ديال الشخص بدنيا أول حاجة، وتا يعني عقليا يعني تساهموا يعني هاد الرياضات الجماعية يعني تساهموا في تفتح الشخص. يعني هنا تنشوفوا كيفاش هاد الكاتب تيبغي باش يمرر لك واحد الميساج. حنا غادي نشوفوا ensuite il crée ensuite يعني بعدا او فوق من هادشي il crée le désir de se dépasser. يعني هنا تيوريك ديك النقاط الايجابيه ديال الرياضات الجماعيه، تيبغي يبين لك ها النقاط الايجابيه وعادي يوريك واحد الرؤيه ديالو بخصوص هاد الرياضات. الرؤيه ديالو يعني احنا نشوفوها. انسويت فوق من هذا الشيء الكري هاد الرياضه الجماعيه تتعطيك واحد الاحساس بالمنافسه، لو ديزير دو سو ديباسي، انك تجاوز واحد الشخص اخر، تتكري واحد المنافسه. يعني الانسان بحيث نقولوا بدارجه تتعمر بها راسك والوقت ديالك وتعطيك واحد الاحساس دو سو ديباسي. Enfin, il favorise le développement de l'esprit de corps et de solidarité. وهذا الشيء يعني الرياضات الجماعيه تتنمي سواء العقل ليسبري او العقل ليسبري لو كور والجسم، وكذا تزيد عاوتاني تتنمي حتى داك روح التضامن ما بين اللاعبين، لا سوليداريتي. مي هنا غادي يبغي يعطيك واحد الفكره ديالو، وهذا هو الدور ديال النص الحجاجي او لو تكست ارغومونتاتيف. يعني تيوريك هالمسائل اللي يعني الايجابيه وعاد يوريك الرؤيه ديالو في ذاك الموضوع. Mais une certaine conception de ce sport a des conséquences inquiétantes. ولكن كاين شي بعض الرياضات عندهم واحد لو كونسيبت فيه واحد العواقب او نتائج دي كونسيكونس انكييتونت. مثلا نعطيو على سبيل المثال، مثلا نقولوا في ديك الرياضه ديال البوكس، يعني هي مزيانه ولكن فيها عاوتاني داك اللكمات على الوجه تيتسببوا مثلا في الارتجاج ديال الدماغ وكذا، عندهم بزاف ديال التبعات خصوصا على الدماغ. يعني انا عطيتك مثال باش نفهموا الرؤيه التقريبيه ديال لو تكست ارغومونتاتيف. يعني تعطيك الحجاج، تبغي نقنعك بواحد الحجاج.
حنا نزيدو نشوفوا، ولكن كما قلنا كاين اون سيغتان كونسيبسيون دو سو سبور. كاين هاد الرياضات الجماعيه عندهم واحد لا كونسيبسيون، يعني طريقه اللعب ديالهم شويه ا دي كونسيكونس انكييتونت، عندها فيها واحد النتائج وخيمه او انكييتونت مقلقه. En premier lieu, مبدئيا en premier lieu, l'esprit de compétition entraîne souvent des comportements agressifs. يعني أول حاجة اللي تنتقدها الكاتب وهو أن روح المنافسة، l'esprit de compétition، روح المنافسة تتخلق بعض المرات واحد السلوكيات des comportements agressifs، سلوكيات عدوانية، سلوكيات des comportements agressifs. En second lieu، ثانيا en second lieu، يعني الانسان تيولي عنده واحد العدوانيه. هذا هو certaines rencontres sportives dégénèrent en exaltation du chauvinisme. ها النقطه الثانيه اللي تيهضر عليها الكاتب، وهو تيقول لك كاين بعض المباريات الرياضيه مثلا الكره مثلا تتسبب في واحد الاشعال ديال العصبيه، النعره العصبيه. كل واحد تيبدا يقول لك لا انا الدوله ديالي او البلد ديالي هو اللي عنده احسن فريق، الاخر عاوتاني البلد الاخر تيقول لك لا انا عندي احسن فريق. بحال هكا هذه لو شوفينيزم، وهي العصبيه. ديجينير اون اكزالتاسيون دو شوفينيزم. هذه النقطه الثانيه اللي ركز عليها الكاتب. enfin le sport professionnel est souvent au service de l'argent. النقطة الثالثة تيقول لك تتبقى في الآخر الرياضة أو في الغالب تيطغى عليها الجانب المادي، تتولي ما واحد شويه بحال مثلا الكره ما تيبقاش مساله ديال المنافسه ونشوفوا شكون اللي تيلعب مزيان، تتولي عليها تيطغى عليها الجانب المادي، تيولي تيتشرى داك اللاعب بملايين الدولارات، يعني تولي عليها صافي ولات لعبه ماديه، ما بقاتش لعبه يعني رياضيه. وهذا هو هذه النقطه الثالثه اللي تيركز عليها الكاتب. سيغت لي ستاد سو ترانسفورم بارفوا اون ارين، يعني بصح تتحول هاد لي ستاد التيرانات تيتحولوا بعض المرات تيتحولوا لساحات ديال الحرب. لي زارين وهما دوك اللي كانوا تيديروا فيهم السبوعه الرومان، دوك لي زونفيتياتر كانوا تيجيبوا داك انسان تيكون ساجين وتيدابزوه مع واحد السبع، ويا يغلب السبع تيطلقوا ليه تيعطيوه زعما الحريه ديالو. المهم لي زارين وهما بحال نقولوا ساحه الحرب. Mais le sport reste un moyen d'épanouissement individuel et collectif. ولكن تتبقى الرياضه، يعني تنشوفوا هنا لي كونيكتور، نسيت ما نقولها لكم، هما اللي بالاخضر هادو دي كونيكتور، يعني اللي تياكدوا على داكشي اللي باغي يوصل ليه الكاتب. ولكن تتبقى الرياضه، لو سبور، الرياضه بصفه عامه تتبقى واحد الوسيله ديال التفتح. reste un moyen d'épanouissement individuel et collectif. تتبقى الرياضه واحد الوسيله ديال التفتح الفردي individuel et collectif الجماعي. يعني كما قلنا النص الحجاجي او بيان لو تكست ارغومونتاتيف تيبغي يمرر منه الكاتب واحد الرؤيه، سواء كما قلنا اجتماعيه فلسفيه سياسيه في واحد الموضوع، وتعطيك الحجاج والادله. et voilà, à très bientôt.